إلى الوطن والتي تتكلم عن المواطن الحر الذي يتكلم بلا قيد. كسرت من ذل الزمان قيودي وصرخت حرا فاستبان وجودي. ذبحوا الأمان بداخلي فتعجبت عين الطغاة بقوتي وصمودي. فأنا الذي أسمو إذا ذقت الأذى، وأنا الذي يبقي الممات خلودي، وأنا الذي ألقى الشتيمة منكرا وأرد مبتهلا لهم بورودي. وأنا الرجال فوارسي وأشاوسي وحرائري صبرا يزيد وقودي. وأنا كموسى في السجون مكبلا، لو طال سجني طال فيه سجودي. وأنا المسالم والجريمة هذه، فأنا بسلمي قد عدوت حدودي. لازلت في قفص الجريمة موضعا وبراءة تركت ومات شهودي. فالعين تبكي والدموع غزيرة حفرت سبيل النصر فوق خدودي. يا ظالمي يا ظالمي، لما بالرصاص رميتني؟ ولما تعارض ما تروح ردودي؟ فالأرض أرضي إن أردت صراحتي، والملك ملكي والجنود جنودي. وورثتها عن والدي منذ البزوغ، بل أصلها متوارث بجدودي. ماذا دهاك لكي ترمل نسوة؟ ماذا دهاك لكي تميت أسودي؟ ماذا دهاك لكي تيتم طفلة؟ ماذا دهاك لكي تزيل وجودي؟ لن أنثني والحق يبقى للمدى، وأنا سأبقى دائما بعهودي. لا الموت يرعبني فموتي غاية، فشهادتي وعد بعرق وعودي. سأرد للميدان أحمل غايتي، فأنا مضيت إلى الرجوع عقودي. فأنا كسرت قيود ذلي ثائرا وصرخت حرا فاستبان وجودي. وصلوا على محمد وآل محمد. شكر جزيل إلى الحضور الكريم. وما تبقى لنا إلا فقرة الدعاء، ليتفضل أحد الشباب مصحوبا بالصلاة على محمد وآل محمد. بسم الله